السلام عليكم متتبعي ومتتبعات قناة شيوات داري مع بوشا ومريم. مرحبا بكم في قناتكم. صديقاتي، تتعكزوا توجدوا المسمن؟ انا اليوم جيت وجبت لكم الحل. مسمن الخلاط، واخا نعيا وما ندلكو في العجين المسمن ما غاديش نحصلوا على هذه النتيجة الرائعة. مسمن خفيف ومورق ورائع كما تتشوفوا معايا في الفيديو، ورقة على اختها، شي حاجة فعلا طب تيستحق التجربة، وانا متاكده الا جربتوه ما غاديش تبقاو تستغناو عليه. غتولي هذه هي الطريقه المعتمده عندكم، لانها طريقه فعاله وسريعه وعندها نتيجه مبهره كما تشوفوا معايا في الفيديو. فعلا تيستحق التجربه. نخليكم صديقاتي مع المقادير وطريقه التحضير، فرجه ممتعه للجميع. ولكن قبل ما تنسوش تابوناو معنا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد. ولا كنتم متتبعات الوفيات ديالنا ما تبخلوش علينا بلي لايك، ومرحبا بالتعاليق ديالكم وبانتقاداتكم، علاش لا. فرجة ممتعة للجميع. على بركة الله. المقادير اللي تنحتاجوها: تنحتاجو 3 كؤوس من الماء، تنحتاجو كذلك زلافة من دقيق ديال الفينو، دقيق الفينو الدقيق الصلب، تنحتاجو كذلك 2 زلايف ديال الدقيق ديال الفورس الممتاز نوعية جيدة، تنحتاجو واحد القبيصة من الخميرة ديال الفوريه، الخميره ديال المعجونه. درت الخميره المعجونه اللي من الاحسن ديروا حبيبات الا عندكم، انا ما عنديش درت المعجونه. تنحتاجوا ملعقه صغيره ديال السكر، راس ملعقه صغيره ديال السكر، وراس ملعقه ديال الملح. بالنسبه للخميره اللي بغى يديرها تيديرها، ولكن هي تتعطينا ديك الرطوبيه للمسمن ديالنا. المهم على بركه الله غادي نبداو في المسمن ديالنا اللي راه تيجي هائل، وكيف ما تشوفوا ان مقاديره جد بسيطه. على بركه الله غادي نبداو. تناخذوا الخلاط الكهربائي ديالنا، بسم الله. تنديروا فيه راس ملعقه ديال السكر، تنديروا كذلك الملح حسب يعني الذوق. تنديروا الخميره، كيف ما قلت لكم الخميره اللي بغى يستغنى عليها تيستغنى عليها. بالنسبه للماء ما تنديرش ماء ساخن، تندير ماء يعني بارد عادي، ما تنديروش ماء سخون. تنديروا 3 كؤوس ديالنا ديال الماء، وغادي نديروا الزلافه ديالنا ديال دقيق الفينو على بركه الله، وغادي ندوزو نطحنوا الخليط ديالنا. نطحنوه يعني واحد 4 دقائق وهو تيتطحن جيدا. من بعد ما طحنا الخليط ديالنا جيدا حتى تتشكل لينا هاد الفقاعات البنات، باش تنعرفوا الخليط ديالنا انه تدلك جيدا حتى تتشكل لينا هاد الفقاعات كيف ما تتشوفوا معايا. ها نتوما يعني بحال صاغبنا البغرير. دابا غادي ناخذ جبانه ديالي، هي فاش غادي نعجنوا الخليط ديالنا. غادي نصبوها على بركه الله على هذا الشكل. من بعد ما درنا خوينا الخليط ديالنا غادي ناخذ الدقيق ديالنا وتنخلوه. غادي ناخذ الطراب وغادي نبدا نعجن. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش العجانه راه يقدروا يستخدموا يعني هذه الطريقه في الخبز ديال الدار، كذلك في بريوش، في اي حاجه يستخدموا الخلاط الكهربائي. غادي نغربل باش غادي نبدا نعجن باليد ديالي. دابا غادي ندير واحد شويه ديال الزيت في الايدي ديالي، وغادي ندوز نقطع المسمن ديالي. شويه الزيت في اليد ديالي، وتنبقى نقطع في المسمن على هذا الشكل.
غادي ندوزو من بعد ما درناهم كرات غادي ندوزو باش غنخدموهم مباشره. يعني راه عجينه غزاله ما تحتاجش يعني ترتاح. كيف ما تشوفوا معايا الان غادي نمروا لمرحله التوراق. بالنسبه للتوراق تنحتاجوا دائما كيف ما تنقول لكم تنحتاجوا الزبده. انا تنستعمل هذه راها هائله البنات. تندير شويه ديال الزيت وتندير معاها شويه ديال الزبده، وغادي ندير واحد الساشيه ديال الخميره ديال الحلوه، خميره ديال الحلوه. وغادي نمزج في هذا البوماد. هذه هي باش غادي نورق المسمن ديالي. تنخليها جانبا هذا البوماد هذه. وهذا دقيق ديال الفينو نيت باش غادي نورق. على بركه الله تناخذوا المسمنه الاولى كيف ما تشوفوا معايا. واحد شويه ديال الزيت نبقى ندير فيها يديا. على بركه الله تناخذ المسمنه وتنبقى على هذا الشكل. بغيتكم تشوفوا الجمال ديال العجين ديالي مع انني ما خليتوش تطلق. تنخدموا ديك الساعه يعني اسرع مسمن واسهل مسمن غادي ديروه. شفتوا جمال ديال العجينه البنات؟ العجينه فنه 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 عاطيه الطول مع انني عاد دابا عجنتها. انا يعني اولى نسميه مسمن ديال 10 ديال الدقائق. في 10 ديال الدقائق واجد معانا. تندهن بالزبده كيف ما تشوفوا معايا. ها نتوما ترشوا بالفينو دقيق الفينو وتناخذوا على بركه الله على هذا الشكل. على بركه الله على هذا الشكل تناخذوا هكا الطريقه العاديه. هانتوما معايا السمنه ديالي واجده. غادي ندوز ندير واحده اخرى. زويته. تنبقاو البنات فاش يعني نلوحوها مع المقله سخونه تنبقاو نحاولوا نقادو فيها. راها بسرعه تتقاد لينا. تنقرص في نفس الوقت. ما تنبقاش نزيد الزيت البنات لان المسمن الا درنا ليه الزيت تيجي خايب تيجي مزيت. انا تيعجبنا المسمن ناشف تيجي رائع. الام ديالي مسكينه الله يخليها لنا ويخلي لها صحيحتها ما تتحملش المسمن يكون مزيت. قطيره ديال الزيت تطيب بها المسمن ديك الرشيشه وتعلمنا منها. كل شيء ما شاء الله. الله يطول لنا في عمرها ويبارك لها في صحيحتها يا ربي.
وهذا هو الشكل النهائي ديال المسمن ديالنا صديقاتي، تيجي رائع وخفيف. جربوه وردوا عليا الخبار في لي كومونتير، والى فيديو قادم ان شاء الله. تحياتي من عند بوشو مريم، ما تبخلوش علينا بلي لايك وبلي كومونتير. نصح عليكم.